السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هعمل 3 وصفات معاكم. اول وصفة نقعت بس الرز البسمتي وهركنه على جنب لحد ما اعمل الوصفتين التانيين. اول حاجة انا عندي اجنحة فراخ، نقعتها وسبتها شوية في الملح والليمون كده، وحطيت ورق لورا عشان اطلع الزفارة. تمام. الخلطة دي بقى بتاعة التتبيلة بتاعة الفراخ هعملها ازاي؟ اول حاجة جبت في الكبة بصل، وحطيت طماطم، وحطيت فلفل، وحطيت جزراية، وحطيت معلقة صلصة، وهحط هنا التوابل بتاعتي: فلفل اسود، بهارات فراخ، ومعلقة بابريكا مدخنة، وصويا صوص، ومعلقة خل. دي التوابل بتاعتي. هفرم هفرم الخلطة دي كلها على بعضها كده في الكبة، وهنزل بيها على الفراخ، وهسيبها ساعتين كده في التتبيلة لحد ما تتشرب منها. طبعا ساعتين مش كفاية، بس انا مستعجلة عليها، لكن لو انت عندك امكانية تسيبيها اكتر هتاخدي نتيجة افضل. تمام. انا كده نقعتها ساعتين. وهدخلها الفرن دلوقتي. تمام. هرصها بس في السلفيز بتاعي وادخلها الفرن كده، تقعد لها في الفرن حوالي ساعة. طبعا انا حاطة فيها سوائل من التتبيلة، وهي هتنزل ميتها فهتستوي كويس. تمام. مش هغطيها ولا اي حاجة. زي ما انتم شايفين كده شكلها حلو قوي. هدخلها بقى الفرن وهندخل في الوصفة التانية. الوصفة التانية كفتة الحاتي. طبعا انا عملتها بس المقطع الاولاني ما تصورش. تمام. بس مبدئيا كده يعني انا جبت اللحمة المفرومة، وحطيت عليها حتة اللي هي ضاني، وحطيت حطيت البصل، بشرت البصل وصفيته وشلت المية بتاعته على جنب، وحطيت التفل بس. طبعا حطيت بهارات الكفتة من باب الشام حلوة جدا. حطيت بابريكا وفلفل اسود وبهارات لحمة، وحطيت معلقة من بقسماط ناعم عشان بس تمسكها كويس. بس كده دي خلطة الكفتة بتاعتي. تمام. نبدأ نصبع. دي بقى مية البصل، حطيت عليها معلقة من الصلصة عشان أصبع بيها الكفتة. تمام. هنبدأ بقى ايه أول حاجة هعملها. هبدأ بس ألبس الجوانتي كده، وهجيب العصيان بتاعت الشيش طاووق، وهبدأ إن أنا أصبع الكفتة بالشكل ده. أصبع الكفتة وأحاول إن أنا أشكلها كده. تمام كده. يا رب يكون التصوير واضح لأن أنا غيرت الزاوية شوية. تمام. صبع واحدة كمان. نشكل كده ونبل ايدينا في المية بتاعة البصل. مية البصل دي بتديها طراوة وبتخلي طعمها حلو جدا، يعني عارفة بتميز الطعم بتاعها كده، وبتخليها مستوية حلو، بتخليها طرية متبقاش ناشفة. تمام كده. هبدأ ان انا اكمل تصبيع الكمية اللي عندي كده. اخر واحد معاكم اهو. هي الكمية دي نص كيلو، انا مقسمة لكل صباع 100 جرام، يعني 100 جرام الا حاجة بسيطة كده. حلوة قوي كده زي الفل. الحتة الاخرانية دي طبعا مش هعرف احطها على عصيان الشيش طاووق، فايه هحطها لوحدها كده. بس كده هحطها على الشبكة وهحطها فوق الفراخ، هدخلها الفرن تستوي مع الفراخ. تمام. بس طبعا هي مش هتاخد سوا الفراخ، فمش هحطها دلوقتي. بعد ما الفراخ تبدأ تخش على السوا هحط الكفتة. بس الأول هديها بس كده ايه، من مية البصل كده على الوش حبة حلوين كده. تمام.
معلقة البقسماط اللي أنا حطيتها في الخلطة بتاعتها دي مش هتخليها تفك خالص. كده أنا دخلتها الفرن تستوي مع الفراخ. وهنا بقى هعمل الرز البسمتي اللي أنا كنت نقعاه في أول المقطع. زي ما انتوا شايفين كده، أول حاجة حطيت الحلة على النار، حطيت حبة زيت، الزيت سخن شوية، هبدأ أنزل بمكعب زبدة. أول ما الزبدة تسيح هنزل بقى ببصلاية مبشورة، كده حطيت البصلة. تمام. ننزل بقى بالبهارات بتاعتنا. البهارات عبارة عن ايه بقى؟ معايا لومي، ومعايا عود قرفة، ومعايا حبهان، ومعايا اسمه ايه ده، مسمار، ده اللي هو بتاع القرنفل، معايا قرنفل، وعندي معلقة من البابريكا ومعلقة من الكاري والكركم، وهننزل كمان بجزراية مبشورة. وهخلي المكونات دي كلها تتحمر كده مع بعضها لحد ما ريحتها تطلع ولونها يبدأ يتحمر كده خفيف، يبقى لونه ذهبي كده. وهننزل بالرز بعد كده. وطبعا انا بغلي المية دلوقتي. تمام. حطيت بس مكعب مرقة عشان يعزز الطعم. كده بدأ اللون يتغير، لو ملاحظين معايا اللون بدأ يتغير اهو. ننزل بقى بالرز بعد ما صفيته. دي الرز بتاعنا. وهسخن كده الرز شوية، هخليه يتغلف من الزبدة كده، وأول ما يبدأ يتغلف حلو واحس ان هو اتشرب من التوابل والبهارات اللي معايا، هبدأ بقى ان انا احط المية المغلية. ريحته تحفة. ينزل بالمية بالشكل ده، ونغطي بقى ونسيبه يتشرب. تمام اوي كده. سبته شوية واتشرب بقى جميل جدا. هبدأ اشيل بقى الحاجات اللي على الوش دي قبل ما اقلب، عشان خاطر لو جت في بق حد وهو بياكل هيتضايق جدا. هشيل كده. انا عارفة طبعا انا حطيت كام قرنفلاية، وعارفة حطيت قد ايه حبهان، ومهم جدا تبقي عارفة انت حطيتي ايه عشان لما تيجي تشيلي تبقي عارفة ان انت لسه فيه او شيلتي كله كده يعني. معلش التصوير هنا مش واضح لان انا كنت ماسكة التليفون بايد وبشيل الحاجات اللي على الوش بالايد التانية. تمام. بس كده شايفين الرز بسم الله ما شاء الله مفلفل وحلو قوي، وريحته جميلة، ريحته حلوة قوي. بس الرز مفيش واحدة لازقة في التانية، ما شاء الله جميل قوي. يلا بقى نغرف. بسم الله. هفضي الرز هنا في الصينية كده. هنا بحاول اظبط الكاميرا وانا بغرف برضو مش مالكة كويس، حاسة ان التصوير مش واضح قوي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بتاعتي بعد ما استوت وخدت لون جميل قوي.
شايفين شكلها حلو قوي ومستوية حلوة قوي وطعمها جميل وريحتها تحفة. يلا نغرف بقى، نحط الفراخ بالشكل ده. انتي بقى وانتي بتحمري الفراخ اديها الدرجة اللي انتي بتحبيها، يعني انا بحب لونها كده. انتي لو عايزة بقى تحمريها اكتر حمريها، عايزة تخلي لونها افتح زي ما انتي عايزة، بس انا شايفة ان لونها كده يعني جميل وبالنسبة لي حلو. في ناس بتحبها متحمرة قوي، على حسب انتي بقى بتحبي ايه. طبعا ده مطبخك، هتعملي فيه اللي انتي عايزة، يعني هتعملي الشكل اللي يرضيكي انتي. تمام. مش عايزة اقول لكم الريحة خطيرة بجد بجد، حلوة قوي الريحة بجد، ريحة الاكل جوعتني بجد. وهنا بقى بطلع الكفتة كمان استوت واخدت لون حلو جدا. هبدأ ارص الكفتة كمان، وانا بشوي الفراخ في الفرن ولعت فحميتين كده وحطيت عليهم نقطتين زيت، فطبعا ادوا ريحة الشوي كأنك بتشوي عند الكبابجي. جربوا بقى التتبيلة ديت وطريقة الشوي وقولوا لي ايه رأيكم. يا رب تكون الوصفة بتاعتي عجبتكم. كنتم مع الشيف مروة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.